انا بالنسبه لي ممكن اتقتل، ما عنديش مشكله. ايوه انا بقول لكم كده، انا مستعد اتقتل وهقابل ربنا، وهقابل ربنا باللي انا عملته، هقابل ربنا باللي انا عملته. انا بكلمكم يا كل المصريين، انتبهوا، انتبهوا لما يحاك لنا، انتبهوا لما يحاك لنا. كل اللي بيحصل ده احنا عارفينه، متوقعينه، واتكلمنا فيه وقلنا عليه. هو الحكايه كده، هي الحكايه كده. انا بقول الكلام ده ليه؟ لان انا ما يهمنيش اي حد في الدنيا غيركم، انا ما يهمنيش غير المصريين. مستعد اقف قدام الدنيا كلها، انما تكونوا انتوا معايا، انما غير كده انا ما اقدرش اقاوم الا بيكم، ما اقدرش اقاوم الا بيكم انتم المصريين اللي انتوا غيرتوا الدنيا دلوقتي، وانا مش هقدر اغيرها الا بيكم. احنا مش هنسيب سينا، احنا مش هنسيب سينا لحد. يا تبقى سينا بتاعت المصريين يا نموت. مصر بتخوض حرب وجود، مصر بتخوض حرب وجود. ده معناه ان احنا يا مصريين كلنا على قلب رجل واحد.